اسمي محمد فولي ابو الحسن، والد اسلام محمد فولي. اسلام طالب في كليه حقوق الفرقه الرابعه ليسانس السنه دي. اسلام اتقبض عليه يوم 19/4 الساعه 5:45 صباحا بدون اي تهم وبدون اذن نيابه. اسلام ملوش اي انتماءات سياسيه. اتحقق معاه المحاميين الدكتور جابر جاد نصار والدكتور محمود قبيش والدكتور محمد الجوهري. طلبوا من رئيس النيابه الاطلاع على المحاضر والاطلاع على الاحراز. قال لك مفيش احراز. طب ايه القضيه؟ قال لك لا يوجد حتى الان اي دليل اتهام. اسلام ملوش دعوه باي نشاط سياسي خالص. اسلام تهمه انتمائه للبلاك بلوك. اسلام بعيد عن البلاك بلوك. اسلام اتضرب في السجن مرتين واحنا تدخلنا مع الضباط قالوا احنا هنحل المشكله دي، وهي عالم هل ما زالوا بيتضربوا ولا لا، لان في بعض شباب خرج قالوا احنا بنتضرب ضرب جامد جوه. ممكن يكون اسلام خايف يتكلم من التعذيب. لكن في انتهاكات حصلت بالضرب ساعه القبض عليه وجوه السجن. اتضرب مره الساعه 10 صباحا واتضرب مره الساعه 11 مساء داخل السجن جوه، وقلعوه هدومه ووقفوه بالهدوم الداخليه. في انتهاكات جامده جدا من الداخليه. انا بقول للوزير الداخليه ما زالت الانتهاكات بتاعتك موجوده، انت ما اتغيرتش. حبيب العدلي كان انجح منك في ممارسات العمل السياسي. انا بقول لوزير الداخليه انت وزير فاشل. طب تحمل مسؤوليه القبض على اسلام بدون اي ادله وضربه داخل مكان اعتقاله، بتحمل مسؤوليه لمين؟ لرئيس الجمهوريه. بقول له يا سياده الرئيس انت وعدت انك تفرج على الولاد عشان الولاد دي تعذبوا جوه في قلب السجون، وعدت ان هو يتفرج عنهم، انت ما وفيتش بوعدك. فوعد الحر دي. فبقول لك يا سياده الرئيس افرج عن الاولاد دول، لان الشباب ده هو اللي هيقف معاهم. لان مفيش قضيه كمان. مفيش قضيه خالص ولا في اي حاجه.